اللهم اصلح عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا هو الجامع اللي كان تيأذن فيه با، الله يرحمه، الله يجعلنا في رحمة الله. السلام عليكم، جمعة مباركة. كي دايرين اخوتي المغاربة؟ اش تعاودوا؟ كي دايرة؟ الله جمعة مباركة تدخل على جميع أمة المسلمة ان شاء الله باذن الله. المهم الدنيا هذه كاملة خلق الله عز وجل هي والسماء والارض، كلشي في 6 ايام، ثم استوى على العرش، ثم عطاكم الروح، ثم هذيك الدنيا وهذاك الشيء كامل اللي تشوفوه وتتلعبوا فيه والاموال والفساد وكل شيء غادي يخليه وغادي يرجع لهنا، يرجع للحقيقة ديالو. أي إنسان، هم السابقون ونحن اللاحقون. جمعة مباركة. الجمعة خصكم اخوتي اي واحد ميت لي شي واحد يمشي يعزيه، فهمتي؟ هذه كتسمى الجمعة. وانا خوتي عند با الله يرحمه في هذا النهار، يكون في اهل الجنة ان شاء الله. الله اكبر. محام عبد العزيز، 2014، 4 في 4، بجمعة توفى الوالد مع الفجر. الله يرحم جميع أمة سيدنا محمد يا رب العالمين. هذا message ماشي صحاب القنوات اليوتيوب، لا، هذا message جميع الأمة سيدنا محمد. كل شيء خصو يزور، أي واحد خصو يزور القريب ديالو، نسيبو، عائلته، صاحبو، باه، امو، جدو، جداه، لالا، عمتو، خالتو، كل شيء خصكم تزوروا اخوتي. شي المقبرة هي هادي، ها الناس الزوار كلشي. شوف الله عز وجل على الهوا وتتسالي بكل شيء. وبسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي أمه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر message أخوتي المغاربة، حتى شي حاجة ما تدوم، كل شيء غادي يجي في حال هاد الكفن، والكفن اخوتي راه ما فيش الجيب، عندكم فين تخبيو الفلوس وفين تخبيو، جمعوا الحسنات، راه كلشي فايت وكلشي غيموت، عندكم تنساو هادشي، كلشي غيموت باذن الله. ديروا شي عمل صالح، اللي مغير مع شي واحد يتسامح معاه، اللي واخد لشي واحد شي حاجة يرجعها ليه، راه كلشي تيدوم. ولا ما خداوش لك حقك في الارض، ما خداوش لك العدل، ما خداوش لك حتى شي حاجه، ميزان الله عز وجل تياخذ اي واحد حقه. واي واحد العدل. وانا كاع اللي ظلمني ولا كاع اللي دار فيا شي حاجة انا مسامح ليه، ولكن مع الله عز وجل بغيتو ما يسمحش ليه، ما يسمحش ليه، ما يسمحش ليه. بقاش العافين على الناس، ولكن الله خبير في انتقامه. بغيت الله ياخذ فيكم الحق اللي ظلمتوني في هاد نهار الجمعة، وكل شيء غادي يموت يوم الحساب والعقاب. تحياتي خوتي. بغيت النبي محمد في النبي محمد.